تحياتي. راح نحضر مع بعض اليوم البريش بالطريقة الأصلية الفرنسية. والبريش من الوصفات الغنية بالبيض والزبدة. خلونا ننتقل مباشرة للتعرف على مكونات الوصفة وطريقة التحضير. نبتدي بتحضير عجينة البوليش، وهي الخطوة ضرورية لتفعيل الخميرة. بحتاج لحوالي 60 جرام من الحليب السائل، وبضيف له حوالي 10 جرامات من الخميرة الجافة، و60 جرام من الدقيق متعدد الاستعمالات. بصندوق الوصف بأسفل الفيديو بإمكانكم تشوفوا المقادير بالأكواب وملاعق القياس. قوام عجينة البولش طري كتير. بخلطها بشكل جيد وبتركها بمكان دافئ لحتى تتفاعل الخميرة ويتضاعف حجمها حوالي نصف ساعة تقريبا، أو يمكن تركها ساعة بدرجة حرارة الغرفة، بس من الأفضل تغطيتها ووضعها بمكان دافئ. البريش من المعجنات قليلة السكر والغنية بالبيض والزبدة، وبيحتل مركز وسط بين الكيك والخبز. بهي الوصفة راح استخدم 4 بيضات. البيض راح يعطي نكهة مميزة وقيمة غذائية، وكمان بيدخل بالوصفة الزبدة الحيوانية. لازم تكون من نوع جيد لحتى نحصل على نكهة مميزة. من الأفضل إخراجها من البراد قبل فترة وتركها بدرجة حرارة المطبخ لحتى تصير طرية. وزن الزبدة بيكون مساوي تقريبا لوزن البيض. والمكون المهم بالوصفة هو الدقيق. وزن الدقيق 360 جرام. يفضل استخدام دقيق متعدد الاستعمالات أو دقيق الخبز. وكمان بحتاج ل60 غرام سكر، وبحتاج لحوالي 8 غرام ملح. وهو مكون مهم كتير، لازم أضيفه بنسبة محددة. بالإضافة للنكهة، هو بيساعد بضبط عملية التخمر، وما بخلي المعجنات يكبر حجمها بسرعة أثناء التخمر قبل ما تتكون فيها نكهات التخمر اللي بتعطي للمخبوزات النكهة المميزة. بتأكد إنه الخميرة اشتغلت وعجينة البولش اتضاعف حجمها. بضيف المكونات الجافة وبخلطهم مع بعض. بضيف الدقيق والسكر والملح، وبضيف المكونات السائلة. بضيف أول شي عجينة البولش، وبضيف البيض، وبعجن المكونات مع بعضها. الوصفة عندي صغيرة، راح استخدم العجانة اليدوية. بخلط المكونات كلها على سرعة منخفضة لحتى ما يطير الدقيق ويتناثر. هاي العجينة ما بتحتاج الكثير من السوائل، فقط كمية الحليب اللي ضفتها لعجينة البولش والسوائل الموجودة بالبيض، بالإضافة للسوائل الموجودة بالزبدة اللي راح أضيفها بوقت لاحق، وهي كافية لتعطيني قوام العجين المطلوب. بعد حوالي 5 دقائق من العجن اتشكل الجلوتين وصار قوام العجين مطاطي. هلأ صار فيني أضيف الزبدة. قوام الزبدة لازم يكون طري لحتى تتداخل بالعجين بسهولة وتختلط بشكل تام مع باقي المكونات وتعطيني الملمس الطري والناعم للعجين. إضافة الزبدة لازم تكون على مراحل. أنا راح أضيف على 4 مراحل. بكل مرحلة راح أضيف تقريبا 50 جرام، وأعجن لحتى تتداخل الزبدة بالعجين وتختفي بشكل تام لمدة من 3 إلى 5 دقائق تقريبا. لاحظوا معي كيف يتغير قوام العجين بعد ما اختلط بشكل تام بالدفعة الأولى من الزبدة. صار قوامه أكثر نعومة. بكرر العملية وبضيف كمان 50 جرام من الزبدة، وبستمر بالعجن لحتى تتداخل كمية الزبدة بالعجين. وبكرر هاي العملية لحتى انتهي من إضافة كامل كمية الزبدة. هاي العملية كتير دقيقة، والتقيد فيها هو سبب نجاح أو فشل عجين البريوش. لذلك لازم تتبعوا الخطوات بشكل دقيق وما تستعجلوا بإضافة الزبدة لتحصلوا على نتيجة مثالية. بعد ما أضفت كامل كمية الزبدة، راح أعجن المكونات مع بعضها لمدة 10 دقائق تقريبا. وأثناء العجن بقشط أطراف الوعاء لحتى تتداخل المكونات العلقانة فيه مع العجينة. وفي عدة مؤشرات لحتى تعرفوا إنه العجينة صارت جاهزة. راح تلاحظوا إنه العجين ما بقى يلتصق بأطراف الوعاء، وملمس العجين صار ناعم.
وسطح العجين لامع، وإذا لمسناها بشكل خفيف ما بتلتزق بالأصابع. وكمان يمكن إجراء اختبار النافذة. رح آخد قطعة صغيرة وأمددها من 4 أطراف لحتى أحصل على شكل مربع أو نافذة. لازم العجين يتمدد بدون ما يتمزق، وهذا دليل على تشكل شبكة الجلوتين وترابطها بمكونات العجين اللي راح تساعد على حبس الغازات وانتفاخ العجين أثناء التخمر. بقوم بلم العجين وتكويره، وبتركه بنفس الوعاء، وبغطيه بقطعة قماش وبتركه ليتخمر لمدة 2 تقريبا. التخمير لازم يكون بمكان دافئ. بعد مرور حوالي 2 بنلاحظ انه العجين ضاعف حجمه واختمر بشكل جيد. راح اتخلص من الغازات الموجودة فيها، والم العجين على بعضه واكوره، وبغلف العجين وبحطه بالبراد لحتى يختمر على البارد. من الافضل تركه بالبراد ليوم كامل، وممكن اذا كنتم مستعجلين تكتفوا ب5 ساعات. وهي المرحلة من التخمر ضرورية لتكون النكهات، والتبريد بيعطي للعجين قوام صلب قليلا حتى أقدر أشكله، لأن مثل ما لكم ملاحظين العجين طري ويصعب تشكيله. بدي أخبز البريش بقالب الكيك. بدهن القالب بالقليل من الزبدة. عرض القالب 10 سنتي وطوله 30 سنتي. بطالع العجين من البراد بعد ما اختمر لليلة كاملة، ومثل ما لكم ملاحظين قوام العجين صار شبه جامد. راح أقوم بتشكيله مباشرة. برش سطح العمل بطبقة خفيفة من الطحين. راح شكله على شكل ضفيرة ثلاثية. وزن العجين حوالي 900 غرام تقريبا. راح قسمه ل3 قطع متساوية، كل قطعة وزنها 300 غرام تقريبا، وبشكل كل قطعة على شكل اسطوانة. طول الاسطوانة لازم يكون 1.5 مرة من طول القالب. طول القالب عندي 30 سنتي، لازم يكون طول الاسطوانة حوالي 45 سنتيمتر تقريبا. بعدين برش فوق الاسطوانات اللي شكلتن طبقة خفيفة من الطحين حتى ما يلتصقوا مع بعض أثناء التشكيل. الضفيرة الثلاثية من أسهل أنواع الضفاير، وعملها غير معقد. بصف اسطوانات العجين بجانب بعض البعض، وباخد الطرف اليمين بحطه بالوسط، بعدين باخد الطرف اليسار بحطه بالوسط، وبستمر لحتى أصل للطرف. بعدين بضغط نهايات العجين مع بعض البعض لحتى تلزق، وبقلب العجين، وبقوم بتطفير الطرف الثاني. بحط العجين المطفور بالقالب المدهون بالزبدة. لاحظوا حجم العجين المطفور متناسب تماما مع حجم القالب. العجين صار جاهز للتخمير. لازم خمره لحتى يتضاعف حجمه ويرتفع العجين لحدود القالب أو أعلى بقليل. راح أستخدم الفرن. راح أحط العجين بالفرن وشغل الفرن على درجة حرارة 30 درجة مئوية. ما لازم تزيدوا درجة حرارة التخمير، لأن هذا راح يؤدي لارتفاع درجة حرارة العجين وذوبان الزبدة الموجودة بالعجين. ولحتى ساعد سطح العجين بالتمدد من دون ما يتشقق، بحط بالفرن كوب من الماء المغلي. بخار الماء راح يزيد رطوبة الفرن، واللي راح تخلي سطح العجين رطب ويتمدد بسهولة بدون ما يتشقق. مدة التخمير حوالي 2 تقريبا. بدهن سطح البريوش بطبقة خفيفة من البيض والحليب، وفيكن تدهنوا بطبقة من صفار البيض، بس هذا رح يعطي لون غامق كتير. أنا بدي يكون لونه فاتح، لذلك رح أدهنه بطبقة من البيض الممزوج بالحليب. الدهن لازم يكون بلطف لحتى ما أضغط على قطع العجين ويطلع من الغاز المحبوس. بخبز العجين بفرن محمى مسبقا على درجة حرارة 200 درجة مئوية لمدة 20 دقيقة.
الفرن محمى من الأعلى والأسفل، وهي هي النتيجة الرائعة اللي حصلت عليها. لون السطح بني ذهبي ومخبوز بشكل جيد. بترك البريش ليبرد شوي وبطالعه من القالب. لازم يترك البرش ليبرد بشكل كامل، لأنه بيحتوي على كمية كبيرة من الزبدة، وبس تبرد الزبدة رح تعطي للبريش قوام ثابت مع احتفاظه بالرطوبة والطراوة. أما النكهة فهي رائعة كتير وغنية بطعمة الزبدة. البريش من المعجنات اللي ممكن تاكله مع الأشياء الحلوة والأشياء المالحة. وصفتنا اليوم انتهت، بتمنى انه تكون نالت اعجابكم، واذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الضغط على زر الاعجاب، واذا كنتوا اول مرة بتشاهدوا القناة لا تنسوا الاشتراك بالقناة والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. وهلأ رح ودعكم على امل انه نلتقي بوصفات جديدة.